السلام عليكم، مرحبا بكم les fans تاعنا، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. بوتيك حمزه، centre commercial منار تيبازا. ال live التالي تاع اليوم اخويا اللي شدنا فيه خونا حمزه، ان شاء الله يكون يستاهل ال live هذا. شوية شوية بارطاجيو معنا، bien sûr معنا خونا ملهيه لؤي راهو يصور، مش عارف واش هو يصور، الله ما فهمت واش هو يصور. ها بانت لي 50 mille، واش هذيك؟ واش راك تصور؟ 100,000. مرحبا بكم كامل، بارطاجيونا ال live هذا و les commentaires تاعكم bien sûr. واش راني راك live، راك live. ال live كبير، l'image كبيره، ما عندي ما ندير، لازم تكون فوق ال plafond باش ما نصوركش. يحشم يحشم. مرحبا بكم كامل، صحة عشاكم. نبداو صاحبي، نقلعوا ولا كيفاه؟ نبداو، من نبداو؟ السروال تاع 100، صحة. سروال sport survêt، سروال تاع survêt ب 100 mille. فيهم quatre couleurs. فيه ال noir، فيه ال blanc، فيه ال vert، وفيه ال bleu roi. وكاين ال gris. وكاين gris ثاني ب 100 mille. Bon، هذا الفيزو تاع sport هذا ثاني. 180. 180 الف، راهو فات علينا. طيب بزاف. طيب bien، صح. وين نروحو دركا؟ سروال تاع scratch. كاين هذا. تاع la toile. 50000. اه. هذا تاع le lin هذا. 200 و 50. 250، يبارك فيك، الله يحفظك. كاين هكا. سروال la toile ولا سروال كلاسيك تاع scratch. شحال دار؟ 150. 150. كاين في ال gris. كاين في ال noir. ال noir تاعو bien sûr. ال beige. Les tailles، les tailles؟ فيهم les tailles S، M، L، XL. Très bien. ال beige وال blanc. ال blanc تاعو. عاود لي سوما. 150,000. برك، هذا ما كان. من بعد ريقليه برك. كاين هكا. 190,000. 190 الف. كاين هكا وال beige، ال noir تاعو خلاص. ال noir خلاص، صح. كاين هذا. Gilet. Cute. Classique، 250,000. 250، راه زيد هبط له. كاين هادو كيما كانوا 190,000. 190 الف. كاين هادو تاع الريال البرازيل 250 الف، très bien. كاين هكا. وكاين بريزيل بال vert. ال vert تاعو. جياسكا، ايوا. كاين هادو كيف كيف 190,000. 190 الف. طلعت حمزه، 250. هذا كيف كيف 250,000. 250 الف. هذا. شحال؟ 220. 220. 220,000. زيد كملنا les pantalons منا ولا؟ اه مسح. ايوا السلام. Bon، هادو ال simple. كاين هادو 100,000. 100 mille. شو كشي جو دايرين. Très bien. كاين هكا، كاين الباج. ايوا، راح في ال carré هذا. كاين ال noir تاعو. ال noir تاعو. كاين هذوك الكلاسيك ما كملناهمش. Les couleurs. عندنا les couleurs هكا. شحال؟ La couleur كيف كيف 150,000. 150 الف. موف. ال bois de rose. استعملنا هاو ال rose تاعو. Très bien، بال scratch هادو. زيد، وين نروحو دركا؟ هاد les pulls اللي كانوا 25000. 10,000. 10,000. 10,000. عندنا هادو. هادو 100 mille. 100,000، فيهم ال noir تاعهم ثاني. ايوا. عندنا ثاني هذا ثاني 190,000. 190,000. هاي اللبسه تاعو كيف من هي، وكاين les modèles هادو اللي شفناهم كاع هاهم هنايا، صح. وين نروحو دركا؟ ايه. هاد les t-shirts كانوا 100 mille. راهم 50,000. 50,000، فيهم بزاف تاع l'anime anime anime. كاين هكا. جندل ملابس النساء، مرحبا بك صاحبي ابراهيم ملك. زارا. 100,000. 100,000. نايس، كيف كيف 100,000. 100,000. عندنا هاد اللي La veste. هذيك جوي بوي. تاع من؟ لوفي. لوفي. 250. 250 بلا capuche وكاع. اهلا. فيهم les tailles. Très bien. كاين هذا السويت حبه اخيرة. 350. 350. فيهم مساعدة. هذا المفقود هذا. Qualité شو. Qualité. Qualité. كاين لا، هادو لا. كانوا. هذوك promotion، روح لي جديد، روح لي جديد. برومو هذاك يجي تبصر تشري منه سروال تاع survêt شحال؟ كيف كيف، هذا هو ال gris اللي قلنا لكم عليه 100,000. وال gris deuxième هاهم هنايا. كاين هكا ثاني كيف هو كيف. شحال هادو؟ 100,000 كيف. 100 mille. زارا كاين هكذا، كاين في الباج، كاين في النايك هكذا وهكذا. ال blanc. Les couleurs تاعهم très bien، وفي ال noir تاعو ها هو. كاين هكا سراول هادو. شحال؟ شحال هكا حمزه؟ 100,000. السروال تاع survêt راهو bon prix. كاين هذو 150000. 150000. هذو qualité شابه على الاخرين، راهم لهنا كامل. هادو 150. آه. très bien، نزيد نشوف وريلي تاع هادو 150. اه. فيه ال noir وفيه الباش تاعو. واش بقى؟ ال survêt. les survêtements هكا 230000. 230. جاي في coupé وطوال هكا 250. 230، 250، هاي الطويلة فيهم les تاع couleurs. les couleurs، كاين ال gris، ال vert، noir، 220، هاي 220، 250، les couleurs فيهم كاع les couleurs. كاين عندنا هاد السراول عاودوا دخلوا، كانوا في لاصونا، 220000. très bien. هنا كان. و la robe هذيك في حكايتها 160. la robe 160، شحال شاب. اه، la robe هذه 160، très bien. نزيدو نروحو، الله يبارك، مرحبا بكم كامل، بوتيك حمزه، centre commercial منار تيبازا، انا في الطابق الثاني وين كاين الحواس، كاين اسطنبولي، كاين كيتس تيبازا، يعقوب وسو بابا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.